هذه الليل. ايش اجينا نشوف؟ اجينا قالوا في هدنه، قلنا خلينا نروح نشوف مطر. احنا اجينا لقينا نفس اللي انتم شايفينه، دمار شامل، دمار. كل حرب تيجي علينا زي ما انت شايف، لا البيت بتدمر، كل حرب تيجي البيت بتدمر. طب احنا لمتى بدنا نضلنا زي هيك؟ لمتى بدنا نضلنا نعاني من هيك، من دمار ومن نكايب ومن حسبي الله ونعم الوكيل؟ العيله تقريبا 7 من العيله الحمد لله راحت، غير جيراننا وغير حبايبنا وغير كثير من احبائنا الحمد لله استشهدوا تحت ركام هذا البيت. العده هذول